النور والسرور البنوتات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ انا البنات جيت بغيت ناخذ ان شاء الله، بغيت ناخذ سميتو، شهيت لكم سخون، بغيت ناخذ داكشي ديال الفطور كما كيبان لكم. جيت انا وبنتي، عرفتي مشهيه بحال الاجواء ديال المغرب والله البنات. عرفتي دابا ريحه كرواسه، ريحه هادشي ديال الدونات وهادشي. عرفتي هادو البنات كيشبهوا ليا ال beignet اللي كنا كناخذو، ولكن ماشي هذا. تيعجبني هذا اللي عامر، وكتعجبني هذه ديال خيزو. المهم كاين بزاف بزاف ديال الحاجات، راكم عارفين هما عزيز عليهم هنا فيكا وهذا. كنقولش لكم هنا كاين الكومير. شوف بنتي مسكينه مريضه. هنا البنات داروا واحد ال restaurant هكايا زوينه، حيت هنا حدا المدرسة ديالنا. مني هذا كتلقاو، فهمتوا البنات؟ يعني مني هذا كتلقاو داكشي اللي بغيتو. بحال دابا في المدرسه، الا ما بغيتوش تاكلوا في المدرسة كتجيو تاكلوا هنا. شوفوا البنات، ما عرفت واش عرفتوا هاد القضية ولا لا. بحال دابا كرواسه ديال البارح، داكشي كاع ديال البارح كيشدوها البنات وكيديروه في هنايا. شوفوا ها وزوينه البنات، ها ديال البارح، هادو ديال البارح زوينين، انا كناخذهم ما نكذبش عليكم وكنديرهم في الفريكو. يا سلام، 10 الكرونه. دابا نوريكم الثمن ديال وحده. وشوفوا هنا ثلاثه، ها هي ديال البارح، ديال البارح ما غادي تخسر. قال لك حتى ل7 في شهر 4، يعني كيعطيوك واحد يومين هكايا، وراه زوينة والله الا good affaire كما تيقولوا. هذا بالشوكولات شي كيديروا الخبز انا ما كناخذوش، كنبغيه fraîche الصراحه. كناخذ انا غير هادشي ديال الكرواسه. شوفوا كرواسه كتعجب بناتي، ها هي الصراحة زوينه. وديال البارح على حنا البنات ملي كنطيبوا ما كنشدوش ديال البارح، وهذا ديال البارح ديال هذا تا هادو زوينين البنات ديال التفاح. بلاتي نشوف واش ديال التفاح هادو. والله الا زوينين البنات، ها راه ويلي ويلي، هادو راه تاخذوهم في البلاصة ديال سميتو، تاخذوهم فلوس. بحال Golf، واخا تيكونوا هكا ديال البارح تيكونوا غاليين. هنا عندنا في هاد ايكا اللي حدانا الصراحة يا سلام. شوفوا البنات هادي، نشوف واش ديال التفاح. لا، fika bröd. بلاتي نشوفو باش نشوفو 100% بتكون بالتفاح. الكتبة صغيرة، المهم بتكون ديال التفاح ولا ديال ال päron 100%. شدة بنتي. شتا البنات، ديما نعودو نجيو هكايا. شوفوا شوفوا كرواسه موجوده. شوفوا هادي مع هادي كرواسه بلا شوكولاته، انا كتعجبني. ها هي 10 دراهم. علاه البنات فين غادي تلقاو ب10 دراهم؟ شوفوا انا شحال خديت، خديت ليهم هنايا. الصراحة ما كيعجبنيش كما قلت لكم الخبز كنبغي نشري fraîche. ها شفتوا راه كاين الخبز، كاين، شوفوا اي حاجة كاينه. دابا غادي نوريكم كلشي. هادو كيعجبوني الصراحه، غادي ناخذ كلشي. يعني غير هادو دابا بيكونوا شي، غادي نشوفوا حبيبه، جوج بيكونوا شي 50 درهم. ايوا مزيان. شوفوا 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 هنا، شوفوا البنات هاد ال glace يا هذا دايرين ليها البنات 45 كرون. ها هو شفتوا 45 كرون. المهم كاين، شوفوا انا بنمشي نجيب بعد واحد الفرماج عزيز عليا وناخذ الكومير، بغيتو يكون سخون. المهم بلاتي، ها نتوما معايا. شوفوا ها فينا هو داك الفرميج. عرفتي كون البنات في، بلاتي نوري لكم هنا ونوريكم. كاينه هاد فيلادلفيا، الصراحة ما بقاتش عندي معاها بزاف. هاد ال light كان كياخذ عليا راجلي بزاف، هي وحده ملي كنت دايرة الريجيم، ولكن الريجيم درتو يومين وانا نحبس. الله الا البنات عرفتي زعما اللي سمع الريجيم. شوفوا الزيتون بحال اللي تيكون في الليبي. اللي سمع البنات الريجيم يقول هنا نبات. انا راه الريجيم كنبداه نهار وما كنكملوش، مصدعو كانت الدنيا. الريجيم مات الريجيم، بغيت ندير الريجيم، واللي شافني يا البنات كنتقدى داكشي ديال les brûleurs de graisse وداكشي يقول هنا نبات. شوفوا هنا كاين كلشي داكشي. بلاتي شفتوا هنايا اللي قلت لكم. المهم هنا ها هو الفرماج اللي قلت لكم زوين، كيديروا فيه جوج ب30 كرون. يا سلام، لا غلا على مسكين هذا كيحمقني يا البنات. شوفوا مازال غادي نجيب ان شاء الله شي قريعات كنجمعهم بالعاني باش كنجي ندير معكم فيديو يكون spécial، يكون زوين البنات. المهم راه كاين درتو معكم البنات في 2019، كنت وريتكم زعما اعاده التدوير وداك الشيء. شوفوا البنات هذا كيعجبني، كاين فيه هذا اللي بال witlook اللي بالثومه ياكو، ما عرفت علاش انا مبليه كنشوف التاريخ ياكو. وكاين الاخر اللي هذا البزار، داك البزار الاحمر. غادي ناخذ هاد الجويجات. شفتوا البنات هنا كيديروا داكشي les salades كاين شوفوها. كاينه هادي ديال نمشي ناخذ واحد الحلوة، كاينه هاد Prinsesstårta، وكاينه هادي ديال ال morot ديال خيزو. كاين البنات، كاين هنا بزاف ديال الحاجات. شحال من مرة بحال دابا ملي كنخرج من المدرسة كنجي لهنا كناخذ عندهم les sandwichs بحال هكا ديال الكروفيت، عندهم بزاف ديال الحاجات شفتوا، ولكن مدعين بزاف الصراحة. اللي بحالي انا محيد المرارة، شوفوا هادو الحلويات ديالهم اللي محيده البنات المرارة وداكشي الصراحة ما ننصحوش به، ما ننصحوش، كيكونوا مدعينين بزاف. شوفوا البنات ها laks 149. كاين هاد ال laks filet، صراحة كيعجبني. دابا نوريكم ال laks اللي كيعجبني. هذا كاين، شوفوا كاين الرينغا، ما صراحة ما عجبنيش تضيع فيه الفلوس، لا علاقة. عندهم ال sole، عندهم بزاف ديال الحاجات، ولكن داكشي الله يسمح لي راه كنت صورت واحد الفيديو ما بغيتش الصراحة سميتو. بلاتي نوريكم ال laks اللي كيعجبني، واخا يشري لي الراجل ال laks زعما ال laks كيا fraîche ما كيعجبنيش، ما عرفتش علاش. كيعجبني هذا، ما عرفتش علاش البنات. هذا ولفتو، هذا بالضبط كيعجبني. شوفوا البنات راه داير 98.30، بعض المرات كينقصوا فيه. واحد النهار كانت شعلت العافية هنايا، كانوا دايرين هادو جوج ب100 وشي حاجه، كانوا نيت عندي دارنا هنايا. الله هزيت داكشي كلشي اللي بغيت نتقدى. واحد شوية قالوا لك صافي خرجوا خرجوا خرجوا، صافي خرجنا وخلينا داكشي. هنا البنات مطيشه انا كتعجبني وكتعجبني ما كتعجبنيش هذه اللي فيها الطروفه، كتعجبني هاد passerade هذه اللي كتكون هكا مطحونه. شفتوا دايرين جوج ب20 درهم، انا كنشري خمسة في ايكا ديال سميتو خمسة تاع مول خمسة ب50 درهم. وبنوريكم البنات الحاجات اللي عزيزين عليا. هادي راك هاديك ما كانتش فيها شعريه، كانت فيها واحد النجيمات، دايرين 17، كانوا البنات غير 11 كرون. شوفوا الاثمنه زادوا بزاف، 11 كرون كنت كناخذ فيها بزاف، عندي نيت في الدار شي جوج يمكن يبقاو عندي صراحة بزاف ديال. شوفوا الله يحسن العوان، بزاف ديال الحاجات زادوا فيهم الاثمنه، ما نقولش لكم البنات بزاف ديال الحاجات. وكيعجبني في هاد الصوص، كيعجبني هذا Mexicana. Mexicana من زمان كنت كناخذها، عزيزه عليا، واخا بدلوا فيها حتى هي، بدلوا l'emballage، بدلوا بزاف ديال الحاجه. المهم كما كيبان لكم كاين بزاف ديال الحاجات. هادو بيكربونات دايرين لهم سميتو، كاينين هاد الزرق وهاد سميتو. المهم كاين بزاف ديال الحاجات. انا ملي كنبغي الطون الحرور، شوفوا حتى هادو زادوا فيها البنات. ها انا دابا داكشي اللي موالفه كناخذ كنعرف الاثمنه ديالو، صافي كنعرف زادوا فيه ولا نقصوا فيه. هاد الحار كنت كنديرو الا بنتي، كنت كندير السردين. دابا نوريكم اش كنت كندير، دابا نوريكم البنات. كنت ديك الساعة اللي يلاه جيت كنت عزيز عليا الطن الحرور، ما كنتش كنبقى. دابا وليت كندير شي اختراع، دابا نوريكم. هذا كان البنات رخيص، كندير شي 11 كرون حتى هو ولا 12. دابا شوف شحال ولا داير. هادو كانوا كيعطيوهم لينا بدرهم، هادو اللي دايرين 9 دراهم كانوا كيعطيوهم لينا 8.40. المهم شوفوها، شفتوا مازال ما جبت كاع الخبز. شوفوا فاش كنت كناخذ البنات، والله تا هو تزاد، كان تا هو داير ما عرفت 22. راه كنت صورت لكم شحال هادي. هذا ديال السردين بمطيشه، السردين صغيور. وديك الساعة ملي كنت جيت تنلقى غير هذا، كنت كنجي بزاف غير الايكا كناخذ هذا. هذا راه سميتو، فهمتوا، هذا الملك ديالهم. المهم دايرين سميتو، شتو كنت كندير هذا. دابا لا، دابا ما بقيتش كندير هذا، وليت كندير هذا يا اختي. هذا ماشي دابا، شحال هادي الصراحة ما بقيتش كندير هذا السردين، ولا كيعجبني هاد makrille. الصراحة ما كيعجبنيش هاد makrille. هادي l'anchova البنات، ولكن l'anchova عندهم زوينة زوينة وبنينه، انا كتحمقني، كنشريها fraîche كيجيبوها ولا كناخذ هادي. شوفوا البنات هاد makrille زوين زوين، ولكن هذا راه ديال اسبانيا، spansk makrille filet، واعر بنين، هذا بنين. راه كاينه البنات في Dollarstore، كاين في جميع Dollarstore، ناقص شوية في الثمن، داكشي علاش قلت لكم Dollarstore. شوفوا البنات هاد ثلاثة les pièces دايرين 50.10. ولكن زوين. هذا بمطيشه filet، كديريه مع داك الحار، اي حار بغيتي، ولا sriracha sauce، وكديريه في كوميره. يا سلام، داكشي ديال المغرب. المهم كاين بزاف ديال الحاجات البنات، كاين هنا بزاف ديال الحاجات، غير هما الاثمنه تزادوا بزاف. شفتوا الاثمنه تزادوا بزاف البنات، تزادوا، ما نقولش لكم تزادوا بزاف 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 بزاف. انا راجلي مسكين راه كيشوف يقول هادي مالها الجاع. وبين نوريكم واحد دانون عزيز عليا، هذا كيعجبني، هذا اللي كيعجبني البنات، كفاري هذا زوين، هذا فن، هذا كيعجبني كثر. هاد كفاري اللي داير هكا البنات، راه تا هو زادوا فيه، راه شوف شحال ولا، راه كاين داير غير ما عرفت واش 15 ولا 16، تزاد كلشي تزاد. هاد كفاري واعر كيعجبني. هذا مانغو زوين تا هو، شوفوا البنات، هذا كنت كنتسحر به انايا، هذا وكيعجب حتى الوالدة والوالد، تحية ليهم من هنايا، والله الا خلاو بلاصتهم البنات. ها كفاري هذا ديال الحامض، شوفوا هاد كفاري كاملو زوين كاملو، كاين هالون، كاين هذا ديال شوشبار، هذا شوفوا البنات، كاين vanilline، ها هو ديال فانيليا. وهذا ما كيعجبنيش الصراحة، كنت سخرت واحد المرة بنتي كانت خرجت من المدرسة ومشات لايكا، ما عجبنيش هذا ما كيعجبنيش. وحتى داك تاع بروتين ما كيعجبنيش، كيعجبني هذا وهذا. هذا البنات شوفوا هذا ميلك شيك، هذا jordgubbe، وهذا chocolade، هذا ديال ال fraise، وهذا ديال الشوكولات. المهم البنات هذا الشيء اللي كاين، هانتوما معايا. وهذا الشيء راه هذا الشيء ديال اللي عزيز عليه اللي كيتريني، وهذا الشيء اللي فيه البروتين. وهذا شفتوا كاين شوفوا large de choix هنايا، كاين بزاف ديال الاختيارات الصراحة ما نقولش لكم. واهم حاجة شي نهارات غادي ندير معكم الجرا، واحد سميتو ديال الجرا، ونجري باش يولي اللبن يولي زبدة. دابا نجربوها. هاد اللبن البنات زوين، هذا كلشي راه هذا زوين، شفتوا هذا اوناكا، هاد اللبن زوين، هذا زوين ياكو، هذا ميلانفيل هذا زوين، وحتى هذا لاتفيل، هذا اللي كناخذو حنا. مشات لي السمية ديال اللون، هذا السماوي، هذا اللون. وهذا راه الكيفير، هذا الكيفير البنات راه الكيفير زوين، شا البنات الكيفير زوين، الكيفير واعر naturel وفيه lactose free، زوين الصراحة البنات. المهم انا بنمشي نجيب نشوف اش غادي ناخذ، نشوف اش غادي ناخذ، وديك الساعات هانتوما معايا شفتوا. المهم بنمشي ناخذ البنات، ناخذ سميتو، سمعتو، بنمشي ناخذ الكومير، ناخذ الكومير ونرجع. المهم بنوريكم واحد الحاجة نسيتها، غادي نوريكم البنات الا بغيتو ديروا الزبدة البلدية. باش كندير الزبدة البلدية بلاتي نوريكم. هذا البنات هذا شوفوا ها هما دابا راه مراخصين فيه، دايرين فيه جوج ب35. هذا شفتوا البنات vispgrädde، هاد القشده هذه اللي كتكون فيها la matière grasse، كتكون شوفوا البنات la matière grasse كتكون بين 30 و 40%، يعني باش ما كانت la matière grasse طالعه يعني كتشد لك مزيان، كتطلع لك الزبدة البلدية مزيان. وهادو ديال الحلويات وهادي ديال الطياب اللي راه البنات عارفين، البنات اللي هنا في السويد راه عارفين هادشي تبارك الله. شفتوا البنات ها هي ضروري la matière grasse تكون ها هي شفتوا 40%. هادي انا اللي كناخذ، هادي الصغيرة ديالها وهذه الكبيرة، وكناخذ حتى هذه راه نفسها، هذه ديال ايكا وتتكون ناقصه البنات. شوفوا راه كبيرة ودايره 29 فاصلة، يعني فرق كبير البنات، قولوا شي 9 الكرونات ديال الفرق راه مزيان، يعني كاين فرق. وهذه الكريم، كريم فانيليا، يعني وكيكون ناقصين فيها الدهون. المهم هادشي اللي كاين البنات. بنمشي نجيب هذا، راه بنتي غادي تبدا تحيح. هنا دايرين هادي ديال البيتزا، دايرين كيديروا الصراحة عندنا هنا داكشي مزيان بزاف. هنا كاين هاد القريعه، كاينين هاد الكريريضات، كاينين هادو ديال سميتو، كاين بزاف ديال الحاجات. هادو ديال الطبلة ديال الماكلة البنات، هادو شفتوا غير هما الاثمنه شوية طالعين. هادو جوج ب49 كرون، هادو ب295، قولوا 296، هادو ب100 كرون، يعني كاين. وهنا البنات هنا ان شاء الله حتى نجيو نبارطاجي معكم. هنا البنات كتشدوا القراعي ياكو، كتشدوا القرعة. كتجيبوها كتحطوها هنا البنات. شوفوها نوريكم هنا من الداخل، شفتوا القرعة كدوز. نتوما كتاخذوا الفليسات، يا تقدروا تاخذوهم كاش، شفتوا البنات، تقدروا تاخذوهم كاش ولا زعما ولا تشريو بهم شي حاجة، راكم عارفين ال système هنا. المهم بنمشي نجيب لكم، طحت عليكم بقوة الهضرة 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 الهضرة، قال لك ما كتشري خضرة. المهم وهادو les gratins ديال البطاطا راه معروفين عندهم البنات هنايا. المهم كاين شوفوا هنا ما تعذبيش، كلشي مقطع. ها عندكم الشيفلور، عندكم كلشي، البروكولي، الجلبانه، اللوبيا الخضراء، l'avocat. ها هي البنات هادي انا اللي كناخذ هاد l'avocat، شفتوا هاد l'avocat زوينة مقطعه. كاين هنا الربيع مقطع، الثومه مقطعه، الفلفله حارة مقطعه، كلشي مقطع. شوفوا البنات بلاتي بين ناخذ نيت واحد الفلفله، ناخذ البنات واحد الفلفله، سمعتوا يعني كلشي مقطع. هنا دايرين المراة العاملة، يعني المراة العاملة عندها سميتو ديالها. يعني شوفوا انا كرديت هادشي ما كاين كندير لها البنات. المهم والله كنرجعها نقادها، حنا عزيز علينا نقادو الحاجة واخا ما كاين كندير. بلاتي اختي كحزه اختي هكا. OK ماما، شتي البنات هاني قديتها كما قلت لكم كلشي مقطع. هذه البطاطا زوينة حتى الا بغيتو ديروا tortilla ولا شي حاجة. المهم كاين بزاف ديال الحاجات. بين ناخذ دابا الخبز وندور لكم من الجهة الاخرى. هنا الخضر الغلا، الا جيت بين ندير لكم المقارنة ديال الاسعار خليها بلاش، شي وحدين بيقولوا لي ايوا راه ال salaire كيكون طالع. المهم ما عليناش. وبغيت نوريكم البنات هذا، شوفوا راه ديما كيديروه هنا كيكون مدرج. هذا زوين، هذا البنات فن، هذا واعر شي، هذا واعر، هذا غير خذو، هذا كيعجبني كيفكرني في المغرب. وبغيت ناخذ واحد roll cake تيعجبني حتى هذا البنات، هذا ديال ال citron كيعجبني. وكتعجبني هذه ديال غادي ناخذها نيت. شفتوا داكشي علاش خرجت، حيت الرجالة الى هذا ما كيجيبوش لك داكشي اللي بغيتو هو هذاك. دابا نيت راه غادي نصيفطو ان شاء الله يمشي يجيب لي شي حاجات، حيت ما غاديش نمشي الصراحة حتى اليود فالون. واش غادي نديرو المرضى؟ راه البنات راه قلت لكم هاد الايامات كاملها وانا مريضه، الله يصاوب وصافي، الله يصاوب وصافي. نمشي ناخذ البنات ها الخبز وديك الساعات نطلقوا. شوفوا الخبز الصراحة ما كيعجبنيش بزاف، عندهم ما محمرش، ولكن ما عندي ما ندير. كاين هذا البنات اللي تيكون بال garlic زعما تيكون بالزبده و witlook وسمور، ياكو البنات. وكاين اللي كيكون فيه الجبن. المهم انا راجلي هرب، يمكن غادي نمشي. شوفوا هاد الخبيزه كتعجبني، هذا ديال اليونان، ولكن سخون كيبان ليا ناخذوه هو 34 كرون. سمعتوا البنات، هو اللي غادي ناخذه. وهذا levebrød راه داير 10 الكرونات، هو اللي ما زادوش فيه الصراحة، حيت ما كاين ما يزيدوا فيه الصراحة. صافي البنات هادشي اللي كاين. كنت بغيت باش نصور شي حاجات اخرين، ولكن ما كاينش كيفاش. هما البنات. وهنا ال godis راه كاين ال godis البنات اللي كيكون vegan، سمعتوا البنات، بحال هذا كيكون فيه هذا gelatine free. شفتوا البنات، كاين اللي كيكون فيه gelatine free بزاف، كاين ديال الانواع فيهم gelatine free. ها شفتوا بزاف. وعودوا قراو. كاين اللي كيكون ها هو بحال هذا، ها هو gelatine free و vegan. شفتوا البنات، veganisk، يعني هذا زوين. انا هكا كندير البنات الا بغيت نتقدى شي حاجة لبناتي، حيت راكم عارفين الدراري الصغار كيلصقوا لكم فهادشي ديال ال godis. هذه حتى هي، هذه ديال raspberry، هذه حتى هي gelatine free و vegan. هذه حتى هي vegan، هذه حتى هي vegan و gelatine free، هذه فيها الجيلاتين. هذه حتى هي gelatine free و vegan، هذه حتى هي gelatine free و vegan، هذه gelatine free و vegan، هذه حتى هي veganisk. شتيها؟ شفتوها البنات؟ قلت لكم شتيها. المهم كاينه البنات بزاف ديال الحاجات. هاد Bounty كناخذوا يا البنات، فيه gélatine free كناخذوا. المهم كناخذ هادشي بزاف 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 صراحه. شوفوا هاد ايكا فيها بزاف ديال الحاجات زوينين، صغيوره مطيوره، فيها بزاف ديال الحاجات، كيكونوا بزاف ديال العروض، بزاف ديال التخفيضات، ما نقولش لكم كيكونوا تخفيضات زوينين. شوفوا راه قلت لكم كلشي تزاد، يا الله يستر وصافي، الله يا لطيف السلامة وصافي. شوفوا ها هاد الشوكولات كنت كناخذو بقل من هاد الثمن. شوفوا دابا 30، قولوا قريب ل 31. هذا حتى هو من يلا سميتو كان رخيص، كان رخيص، هذا كان رخيص، هو اللي كنصيفط بعض المرات المغرب كيعجبهم. كاين بزاف. هاد Marabou البنات كنت كناخذو، يا ربي تسمح ليا. شفتوا كاين فيه هاد ميرسي، هاد Marabou اللي كيجي على شكل قلب، هذا ميرسي وهذا اللي كيجي على شكل قلب، ومعروف عندهم Marabou هنايا هذا. ولكن قالوا لك البنات، راه قالت لي واحد صاحبتي، قالت لي راه فيه الجيلاتين، فيه الجيلاتين ديال الخنزير. ايوا من هذيك ما بقيتش كناخذو. كنت بغيت مشهيه ندوق هذا ديال ال fraise حيت كانوا داروه جديد ديك الساعة اللي قالتها ليا، ولكن صافي مني هو وهذا الصراحة هذا ما دقتوش، هذا ديال Biscoff. المهم بزاف ديال الحاجات، بزاف ديال الحاجات. انا جالسة كنهضر كاع ما تسوق صحابكم، انا مسوقه البشر، انا جالسة كنصور لقيت راحتي خاوي هنايا. شوفوا البنات حيت ال Bosc، شوفوا كاينين بزاف هادشي ديال ال Bosc.